ما تزغد ما تبوجي، ريحنا branchés. كل يوم sujet يحكي على غاشي، بابات مرزان يما تطرش، طفلات ستيلين ولادي حراش. شعلوا télé régler la fréquence، في الفيلا TV جيناكم en force. حلقة تجيب حلقة، حكاية من الكبار، كي تولي تبع حاجة normal. ما كان مدور عليا كي نحلى عميا، خليني موش فنجان تاع قهوة في غرضي. وش بيك راح الحال؟ عباك بلي ما درت والو والخطابه مجيين، لازمني الشغل، لازمني الصالون، لازمني الصالون جايك الطروب راح يستقبليه فما الصالون مازال الحال راهي غير 10. غمض عينيك او يجيك الظهر. حبيبي حبيت نسقسيكم، طفله ما حني خطبوها هي هكذا؟ ايه انا قلت لها رقدي شوية زيادة اليوم باش موت نوض en forme، إيه، تستقبل الغاشي مليح. ولا حد combat les Jeux olympiques، انا jamais شفت واحد طفله حين يخطبوها ترقد دوكا. شو مع يماك؟ كيف هذا؟ ما فهمتش انا، وماذا بكم ها؟ زلق طاح ناض راح. شكون هذا؟ الخطابة كيجوا ربح ربح شيخ. ايه ايه ربح ربح ربح، ما نباتوش ها. لا لا انا عندي عوينه وحده. واش معوينه مع مشى بلا conjonctivite؟ لا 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 ماذا بكم بومسرح ها، تموت لك في ال double six كي في يدك شيخ ها. جاب لي ربي حميد bonne idée، نستقبلوهم من تحت في الدروج ونعطوها لهم. لا لا خير تخافي يطلعوا يبدلوا رايهم، انا ماذا بيا. على بالي يا اخو mais activé يا اخو، على بالي بلي circulation بصح activé، على بالك اليوم خطبه تاع اختي يا اخو. هيا روح راني في الحومه نستنى فيك ما تطولش. واش خو؟ صح حميد. كيفاش صح الكاطو؟ لا صاي فاريا. فاريا عطيني ندوق حبه كاطو. تسمى دوك يجي صاحبي نروحو نجيبوه، هذا ما راك كان. تمسخر بيا، عندي قرن من بعتك تجيب الكاطو. راك تقلق في روحك خويا حميد، كان باك شي circulation هذا ما كان. ما تطولش يرحم بابك ما تطولش، وجيب معاك لاتايا. ماشي نجيب jus. ما تجيبش، انا نحي نشري jus. هيا خلاص d'accord. شو شاطر غير في العفايس اللي ما عندهم حتى معنى، حركتنا بال costume على بالك الناس قاعد تشوف. يا خو لبست على البكري برك هذا ما كان. ايه costume 10 تاع الصباح député. لا انا راني نوجد فيه روحي على بالك. فاش توجد روحك هكا حدا دش اللوزين تاع المحاجب هكذا؟ اسمع سونسبيرو جاي رشدي، بالك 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 تهدر له ولا تقول له عفسه. بالك. او رياض لاباس خويا حميدو. ما كاش ما كاش، pour aujourd'hui on ferme، ولي غدوه ان شاء الله ما كاش. اسمع بلا ما نوصيك ها. d'accord خو. ما تقوليش d'accord، انا قلت لك. رياض قول لي اش كاين. خلاص قال لك حميد ما كان والو ما كان والو. هيا رياض تا خويا، هاي واحد ما شافنا. صح نقول لك. قول لي. بالك تقول لحميد. والله ما نقول له والله. اختي ليلي خطبوها. هاتما ليلي خطبوها. هاتما خطبوها وانا نخبر. اي ماما بالعقل. ما كاين لا بالعقل لا والو، مازال ما وجدت روحي، مازال ما لبست، مازال ما حددت ال costume تاع باباك، والخطاب هذو ملاحقين. علاه ماما انت اللي حيخطبوك. انا بكري كنا نديرو غير الحنة والكحل ونخرجوا، ماشي كيما نتوما، هذا غسيل، هذا vernis، هذا مكياج. اسمعي بالك تتبهلي كالعادة، رزني روحك وثقلي روحك، ما تبهدلينيش ها. واش باتو هنا انت يا ولا ما جبتي ديال الحفافه راكي توسيلاتي في ها خلصي خلصي شوية المشتاقه. شوفي شوفي لي الدراري كاع قول لهم يروحوا باش surtout رياض، قول له حكاية هذيك مونيت الكاطو روح يجيبوا. والقمجه انا ما حددتيها ليش؟ نقسم روحي حكيم، ما كنت تشوف قسمي روحك، انا نبقى نسنى فيكم انايا. شتي هذا كاع انتيا، هذا كاع انتي. شنو قاعد يدير هنايا؟ حاج ما كانش اللي يطلع اليوم انا شايدها. اسمع jeune homme بعد خلينا نطلعوا sinon j'appelle la police. la police؟ ايه la police. صحابي كاع يخدموا في ال champêtre ما كانش. وش بيك يا اخو؟ وش بيك؟ واش كاين صاحبي؟ وش بيك؟ ما كانش اللي يطلع اليوم وصاي صاحبي. دوك نعيط la police يا اخو. عيط la police، ضحكني على بالك. ça y est جوز صاحبي جوز، ما كاين والو. صاحبي اختك من الزواج، ها؟ صاحبي اختك من الزواج ما تزوجش. تما طلعوا. Ils sont trop curieux les gens, hein. مساء الخير، مرحبا بكم. مساء الخير، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. ليلي جوزو جوزو، مرحبا بكم. تفضلوا. جوزو. مساء الخير عليكم. مرحبا. جوزو الحاج تفضل. اعطيني شد عليك بيدي، هاكي هاكي، حطيها لي، حطيها. جوزي صحيح. يا ربي. جوزو جوزو. واش الحال ça va شوية؟ لاباس. ما تبدلكمش الدار ستوا بيه فيه؟ لا لا شوف. مليح. ودروشك معاياكم شوية ولا؟ Non, on a pris l'ascenseur, monsieur. D'accord d'accord. واش ça va لاباس؟ خير حشام شوية، الله يبارك. يا مرحبا بك في داركم. الله يبارك، وقال عندك غير هذا. يبارك فيك. Non، عندي يانيس وعندي ميلينا تقرا في باريس. ميلينا تقرا في باريس. مساء الخير طاطا. مساء الخير. عندها ربع ساعة من هنا. انا تاني ما نقراش بصح ça va naviguer نسلك راسي. Tant pis pour toi. هذا واش تحب؟ هم فاقوا لك باللي فاق، قلت لك ما تهدرش. المهم ندخلوا في المفيد. جيناكم بالحسب ونسب، طالبين يد بنتكم لوليدي يانيس. شوفي كل شيء بالمكتوب. Ça dépend، شوفي ربي واش كاتب. ان شاء الله. وتخيل واش يخدم، يقرا، واش يدير. خدام. الله يبارك. اهدر يانيس، واش بك حشمت؟ وليدي ستيواخ. ستيواخ واش به؟ واش خلعك كيما الزبير. زبير قهواجي. إيه غير تحت هو قهواجي تاع الارض وهذا قهواجي تاع السما. حميد شوف شوف شكون يصون وليدي، شوف. كاش. خويا حميدو، واش راك لاباس؟ Ça va حميدو، يما يدير في المحاجب، خاصها شوية زيت زيتون، قالت لي هبط تحتها. شوف سمعني مليحة، نهضر خطره ما نهضرش deux fois. اطلع على الدار، حل ال chambre تاعك، ادخل، جبد couverture bonnet وقيل والمفتاح، اغلق ال chambre وبدو لماماك. صحيح حميدو، اسمح لي خويا. بالك نلقاك تزيد الطبطب. اسمح لي حميدو، انت خويا. صح. صحيت. كان لا حميدو لا والو، قال لي ما تطبطبش نصوني. هيا ما يديهاليش ليلي، ما كانش اللي يديها لي، الناس الاخرين حابة يدوها لي. خويا حميد خلي شوية باب مفتوحة. ما نقدرش، بابا عنده الكراجم يدبر به. عمي حكيم هو مريض، نموت عليه عمي حكيم. شوية شوية يعود ونجي حنا ياك حميد. شوف اسمعني بها، اسمعني. انا حنقول راك déjà بديت تدور في يما تيما. اطلع للدار pour la deuxième fois، حل ال chambre تاعك، ادخل، جبد couverture bonnet وقيل وغلق ال chambre والمفتاح. خليه ليما. لا لا، كيما تومي جيري بلعو، ابلع المفتاح، بالك تزيد الطبطب. اسمح لي خويا حميدو. La deuxième fois. يا خويا حميدو اسمح لي والله، اسمح لي خويا. صح. ما حبوا يعاودوا يدوها لي، نديها وروح ولا تطيح روح. خويا حميدو، خويا حميدو، حبوا يدوها لي، خدعتني حميدو. رياض. انا عم خويا حميد. هاني جاي. قسما بالله غير نكسرك. شوف اسمعني bien، اسمعني. يا خو فينا مرفين على بالك. راك حتهبلوني انتوما على بالك. Comptable انت حسبت لهم دراهمهم، يهدر معايا يقول لي ما فين. لا لا يا خو، راني حاب نشوف كاش وحده يزوجوني معاها. واش يزوجوك؟ بالله رج بابيون يزوجوه. اسكت يا حم والديك، اسكت. Déjà راني نغلي. شوف هذاك ما حبش يحشم، هو يجي يطبطب هنا. شكون؟ رشدي. راني هابط نعطي له طريحه تاع الكلاب، ريح لي مع الخطابة. لا لا يا خو نجي معاك. لا حندا مع بيسلي، وين تجي معايا؟ ريح لي مع الخطابة وبالك تهدر. ملي قعدت وانا شد فمي. Y a pas mieux، انت تهدر يفيقوا لك. يا خلاص، راني حاب نقول لهم برك الا نجي نخطب في الطفلة الا عندهم مرفه. روح parce que دوك انا نحن نخبطك، روح. استغفر الله العظيم، اليوم نفريها معك يا رشدي. اليوم يا انا يا انت، يمات يما. تقابلو تعطش تقول راك في الصحراء. Piano piano. C'est quoi piano piano؟ J'ai pas compris. لا لا، قالت لك باللي بيانو، تلعب البيانو، قالت الموسيقى. الله يبارك، musicienne. ديال musicienne. Moi aussi j'adore la musique. اشرب اشرب وليدي. اشرب اشرب. اخوك حميد وراه؟ هبط تحت الباطيمه، راح يبندر هذاك جارنا رشدي بالضرب. شكون هذا حميد؟ جارنا طفيل هنا، جارنا ماهيش حاجة كبيرة. اللي عندك طاطا ماشي جارنا، خويا اللي كان قاعد هنا دوك شوية. Ah mon Dieu, c'est quoi cette famille؟ اش كاين يا خو؟ كاين problème؟ Oui، كاين grand problème كاع. كاين واحد جارنا يا خو، ملي سمع بك جاي تخطب اختي هو مقلبها طالع هابط، كسر علينا الباب. Normal normal، واحد طفيل مهبول انا جارنا، c'est un psychiatre في راسو، ماهيش حاجة. Non non، مشي، نوض. لا، عندك نوض. طاطا. نروحو. ماشي مهبول، يتمهبل برك. نوض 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 وليدي. تروحوا؟ نوض، نروحو. مازال الحال. Non non، كتر خيركم او على خير. لا لا تربحك يا فاطمة. ها شتي ليلي حقوني، حميد ضربني، هذه هي تسمى انا حنسويسيدي ليلي، بس نمشي على جالك حميد، ها على جال ليلي. واحد زوج ثلاثة، تخبوا معايا ما نلعبش. ها حابط نسويسيدي على جالك ليلي. كاش ما تشدنيش ما تشدنيش خويا، خليني ما تشدنيش على جالك ليلي. ما ماتش. ما تسخد ما تبوجي، ريح ما براشي، كل يوم سيجي.